البنات تقهرتوا ليا بالتجاعيد والوجيه ديالكم واللويدات ديالكم عاد ما زادوا كثروا فيهم التجاعيد، والتجاعيد كتكون عميقه وراسخه وكتيفه وكثيره. اليوم جبت لك الحل اللي غادي يخلصك منها ان شاء الله نهائيا. واحد لاله مولاتي الوصفه اللهم بارك فيها وزيد في ذلك، من احسن ما جربت الام ديالي الله يحفظها ليا، وكذلك حتى انايا، وكذلك واحد الجاره ديالي كذلك الله يحفظها ويطولها في العمر ديالها غتكون كتفرج في هذا الفيديو. فاين فوا جربت هاد الوصفه هادي قالت لي سيري الله يعطيك الصحه، ومسكينه بقات كدعي معايا شحال، لانه فريمون الوصفه يا البنات جباره وخياليه للتجاعيد، وراه ما كتخليش لك التجاعيد بحال عملتي البوتوكس ولا بحال عملتي العمليه ديال التجميل. والله القسم يا البنات بدون مبالغه وصفه من احسن ما جربت لا انا ولا الام ديالي الله يحفظها ليا لعلاج التجاعيد. كذلك البنات كتعطي الشد، يعني البنات اللي عندهم ترهلات، يعني كاين بعض الناس عندهم مثلا غير التجاعيد وما عندهمش ترهلات، وكاين بنات اخرين عندهم الترهلات زائد التجاعيد. فإلا عندك الترهلات وعندك التجاعيد وبغيتي تخلصي منهم غادي تخلصي منهم كذلك بهذه الوصفه هذه المعجزه الربانيه اللي كتزول ما شاء الله كل شيء. يعني التجاعيد كما تنقولوا كتزول الترهلات، الناس اللي عندهم لابو مهرهره ولا محرحره، يعني ما كتلقيهاش قابطه في راسها، ولا يعني كتلقيها مهرهره، فغادي تعالجوها ليا. كذلك الناس اللي عندهم تسبغات، نمشوا الكلف، سيكاتريس، لي طخاس، الحبوب، يعني جميع العيوب والمشاكل ان شاء الله. فغنتهلا فيك بهاد اللاله مولاتي الوصفه الزوينه والاقتصاديه. وكما تكونوا شفتوا يعني في البدايه نتاع هذا الفيديو راه خليت لكم مقاطع مصغره على جنب، ما شاء الله يعني النتائج هما خير دليل وخير برهان على انه الوصفه زوينه وزوينه بزاف. فنتمنى تنال الاستحسان ديالكم وتنال الاعجاب ديالكم. كما تنقول لكم دائما ما تبخلوش عليا بلي لايك، الله يرحم بها الوالدين. اي وحده كتشوف فيا دابا نبغي نقول لك الله يسهل عليك مصعاب، والله يسر لك الامور ديالك، والله يحفظ لك الزوج والعائله والوليدات اللي اكيد هما كنز الدنيا واغلى ما عندنا، والصحيحه كذلك الله يخليها لك. فما تنسينيش من لي لايك، ما تخرجي حتى تكبسي كبسه لايك من طبيعه الحال فضلا وليس امرا. الا كنتي كتحبي المحتوى نتاع لاشين وكتحبي الكونتوني ديال لاشين اوسي فما تنسيناش باللي لايك ديالك. وكذلك غزالات ديالي ما تنساوناش لي كومونتير ديالكم، يعني واخا فيها غير رحمه الوالدين، واخا فيها غير دعيوه، واخا فيها غير سيري الله يسهل عليك، يعني بحال هاد الكلمات الزوينين راه كما تنقولوا الكلمه جميله الحمد لله، كما تنقولوا راه طيبه، وكما تنقولوا راه شي حاجه اللي هي كبيره بزاف. يعني الا قلتي غير كلمه زوينه في حق شي حد راه ما تصوريش قداش كتزيدي تشجعيه وتخليه يخدم اكثر واكثر. فما تنساونيش كما قلنا حبيباتي من لي لايك، وكذلك التعليقات ديالكم، الاستفسارات، التساؤلات، الاقتراحات، الفيديوهات مقبله، المهم اي حاجه مرحبا بها. كذلك حبيباتي الاشتراك في لاشين، يعني الناس اللي مازالين ما مشتركينش في لاشين يشتركوا. شنو كتسناو؟ راه يوميا تنزل جديد، يوميا ولا دائما كيبان الهميزات والوصفات الزوينه والاقتصاديه. وتحيه لكم خاصه من طبيعه الحال، وعلى بركه الله يلا معايا باش نتعرفوا على المكونات ديال هاد لاغوسيت، الطريقه ديال التحضير ديالها، الطريقه ديال الاستخدام والاستعمال ديالها. على بركه الله حبيباتي غنبداو باول مكون واللي هو الارز باودر. والرز ديما تنبارطاجيه معاكم، راه ديما ما تنزقلوش انا البنات. بزاف الناس الحمد لله اللي هما صديقاتي ولا الناس اللي كيحيطوا بيا كيعرفوني الرز ضروري ما ندخلو في شي وصفه طبيعيه، ضروري ومؤكد، لانه كله فوائد، كله مزايا، كيجبد، كيعالج تسبغات، نمشو الكلف، كيعالج لك الشيخوخه المبكره حتى وين كنتي غير في سن 20. يعني زوين، انت ممكن تكوني في سن 40 ولا 50 هو يخلي لك لابو ديالك غير في سن 30 ولا في سن 20. فما شاء الله كله فوائد وكله مزايا. هو سر من اسرار اليابانيات، سر من اسرار الكوريات، وسر من اسرار الصحراويات والمغربيات، يعني الناس ديال المغرب بصفه عامه كيديروه كيبيض وكيعالج التجاعيد. بالنسبه حبيباتي لثاني مكون هو هنايا القمح كومبلي، ها هو اولا القمح الكامل. هانتوما حبيباتي غنحتاجو منه كميه. كذلك حبيباتي غادي نحتاجو العسل. هانتوما العسل، هنا عندي البنات تم تحضيرهم السكر والجليكوز، ها هو في 400 غرام. يعني هذا العسل اللي عندي غير عسل عادي ديال السكر، ماشي عسل نحل الحور ولا عسل يعني شي نوعيه من العسل البنات، هذا غير العادي ديال السكر هو اللي كنستخدمه دائما وديما كيجيب به الله التيسير. كذلك حبيباتي غتحتاجوا معايا كميه من الشوفان ولا الخرطال، ها هو. كذلك حبيباتي غتحتاجوا معايا معلقه ديال الحمص باودر. قلنا البنات القمح كومبلي، قلنا العسل، قلنا الروز، قلنا الشوفان، قلنا الحمص. في التوتال البنات عندنا 5 ديال المكونات. غادي نستخدموا ان شاء الله مكون سائل واللي هو
الماء ديال الزهر. هنا البنات عندي ماء معطر صناعي خالي من الكحول. هذا البنات هو الماء ديال الزهر، زوين بزاف، كيطهر كيعقم، كيخلي لك لابو ديالك كامله، يعني الجسم ديالك ولا حتى لي بارتي انتيم ولا الوجه ديالك، العنيق ديالك اوسي، في واحد الريحه كتحمق يا البنات. هذا ما زهر زوين وبزاف. المهم نحتاجو منه توا كميه، وندوزو على بركه الله لطريقه التحضير. اول حاجه حبيباتي غادي نضيف كميه من الحمص مع 2 معالق ديال الروز مع معلقه ديال الشوفان معلقه ديال القمح كومبلي. بالنسبه للبنات القمح كومبلي راه ماشي غير كيعالج التجاعيد. بزاف البنات عندهم واحد المساله مغلوطه في راسهم، تيقول لك كيعالج غير التجاعيد. لا البنات، كيعالج التجاعيد، كيشد وكينفخ. يعني البنات اللي كيقول لك انا وجهي نحيف داير بحال المومياء، وجهي طافس، وجهي، فديري ليا القمح. شتي القمح غير بوحدو مع شويه ديال دانون مسوس وشويه ديال الماء ورد اولا نص حامضه الا كنتي كتعاني من تسبغات ولا سمرار، وديريهم للوجه ديالك كل نهار لمده 15 دقيقه لمده 3 ايام، وردي عليا الخبر. الا ما تنفخوش لك الوجه ديالك جي قولي لي انت راه كما كنقولوا صافتك كلهم فاشلين. هاد الوصفه هادي عطيتها العروسه ماده يديها الحنه شحال هادي الصراحه، وفاش شاركتها معاها من بعد تواصلت معايا قالت لي سيري الله يعطيك الصحه شوفي النتيجه. يعني الخديدات ديالها ما شاء الله تنفخوا لواحد الدرجه ما نعاودش لكم يا البنات. بحال عملتي ليها البوتوكس ولا بحال حقنتي ابر في الخديدات ديالها، وهي ما عملت حتى شي حاجه من غير هاد الوصفه هادي. فكانت كتعاني من نحافه لواحد الدرجه على مستوى الوجه كبيره جدا. وعطيتها هاد الوصفه اللي بالقمح واليوغورت كما قلت لكم، ولا شويه الماء ورد ولا شويه الحامض، فما شاء الله جابت نتيجه غزاله بزاف. يعني شوفوا غير المكونات اللي هما بساط وموجودين في كل منزل الحمد لله، في كل مطبخ، ممكن ينفخوا لك الوجه ديالك ويرجعوه كيحمق وكيهبل بلا ما تحتاجي تنفقي حتى شي ملي الحمد لله. فالمهم غادي نخلط دابا كلشي بالماء ديال الزهر. نتوما حبيباتي، ولكن مازال ما ضفناش العسل، ومازال غادي نزيد شويه ديال الروز. انا الرز راه كنخدم به بواحد الشكل يا البنات ما كيتصورش على البال، يعني كنبقى نديرو ونعاود نديرو لانه فوائده كله رائعه وسحريه. هانتوما هنا الوصفه ملي عقادت ليا غادي نزيدها دابا شويه ديال العسل. غادي نزيد دابا البنات شويه ديال الروز. شوفوا القوام ديال الوصفه كيفاش داير كيحمق يا البنات. فهذا هو الشكل ديال الوصفه. هانتوما غادي نوريه لكم، قوام كيجي عاقد وكيجي خاتر كيجي غزال. هانتوما شوف، فكتطبقيه ليا على اي بلاصه فيها تجاعيد، اي بلاصه ما مشدوداش، اي بلاصه بغيتي تنفخيها طبيعيا، بغيتي تخليها هكذا بيضه لامعه فيها لابغيونس فيها الحيويه فيها الاشراقه، فديري ليا هاد الوصفه هادي. هانتوما
هانتوما حبيباتي هذا هو الشكل ديالها. كتخليوها حتى تنشف. بالمناسبه البنات في 5 دقائق الاولى من استخدامكم لهاد الوصفه غتحسي بالوجيه ديالك بدا كيتجبد باغي تفرقع يا البنات. يعني ترولاكساي، حاولي ما تضحكي ما تديري حتى شي حاجه، لانه بعض المتتبعات ولا بعض البنات فاش كيديروا شي وصفه لعلاج التجاعيد كيبقاو يضحكوا ولا يهضروا غير مع وليداتهم مثلا. لا البنات، حاولوا ترولاكساي حتى العوينات ديالك غمضيهم. ولا كنتي كتعاني من هلات سوداء اولا الاسمرار تحت العين، خدي شرائح ديال الخيار ولا ديال البطاطا ولا ديال الجزر، ديريهم العوينات ديالك هكذا باش تسديهم، وارتاحي ديك 15 دقيقه حتى ل 20 دقيقه ماكسيموم. من بعد نوضي غسلي ليا الوصفه وردي عليا الخبر. الوصفه راه ما شاء الله، راه غير من القوام ديالها يبان لكم العربون، من المكونات ايضا يبان لكم شنو كاين، لا من ناحيه القمح كومبلي، لا من ناحيه العسل، لا من ناحيه المواد الحمد لله كاملين اللي درنا في هذه الوصفه كيعطيو لا بريونس، كيعطيو لمعان. بالمناسبه البنات هذه الوصفه كتزول لك حتى ريحه العرق الكريهه، يعني كتعطيك ديك الرويحه المنعشه الزكيه ما شاء الله بالماء ديال الزهر، يعني اللهم بارك فيها. ودائما الهميزات ودائما الجديد، وان شاء الله مازال جاي الجديد كيحمق وغزال كيهبل كيف العاده. ما تنسونيش حبيباتي من لي لايك ديالكم، الله يرحم بها الوالدين، لانه انا محتاجه لي لايك ضروري ضروري يا البنات. ما تنسونيش من لي لايك فريمون. فاش كتكبسي كبسه اللايك كتزيدي تشجعيني، كتزيدي تخليني نخدم، كتزيدي تافونسي بيا القدام. فشكرا لكل وحده كتكبس كبسه اللايك، الله يرحم لك بها الوالدين. شكرا ليك والله يسهل عليك ما صعاب، والله يسهل عليك الامور، لانه فريمون الدعوات تيوصلوا فاش تيكونوا من القلب. اي دعوه كانت من القلب من اي شخص، سواء كتعرفيه سواء ما كتعرفيه، سواء من عائلتك سواء ماشي من عائلتك، دعا معاك كما تنقولوا غير من القلب، فالحمد لله كتكون الدعوه واصله لذاك الشخص للقلب الحمد لله. فشكرا لكم. وكانت ديال الوصفه ديال اليوم لعلاج تجاعيد وشد بشره الوجه ونفخ كذلك الخدود وجميع المناطق الموجوده في الجسم. يعني كما تنقولوا النفخ اللي هو طبيعي، ماشي داك النفخ اللي هو اصطناعي وكيبان منين وفحال الابار وداك الشيء. لا البنات، حاجه طبيعيه 100%. وشكرا لكم على الثقه ديالكم فيا، وما تنسونيش من اللايكات، الاشتراك ديالكم في القناه، وكذلك لي كومونتير ديالكم. نتلاقى معكم في فيديوهات مقبله، الى اللقاء.